هاي يا جماعة، أنا ماي. ودلوقتي أنا لسه دي ألعابي، كلهم متهكرين، وأنا لسه جايبة دي اللي هي بتاعت ماي سيتي لندن. هجربها معاك. اوكي يلا ندخل. ايه ده؟ اعلان تلاقي. طبعا دي اليزابيث، اللي هي طبعا ملكة لندن. هي ملكة وخلاص يعني، ماشي. مش مهم. ودي شخصية جديدة، وده كلنا عارفين، انا عارفاه يعني، لو حد ما يعرفوش ده الكلب بتاع الملكة اليزابيث. اوكي بتحمل، يلا يلا. و هوطي الصوت عشان مزعج. اوكي يلا. يلا حماس. دي لندن. نيويورك عندي، بس انا هروح لندن. يلا نسافر بالطيارة. واو. اوكي. دلوقتي دي بيقول لنا يعني لو عملنا كده هتطلع لنا دي. اوكي. هو قال لنا لو عملنا ايه، مش مهم يعني. اوكي. where is the قصر؟ ده راجل؟ ده ايه ده؟ ايه ده؟ سبحان الله. اوكي، فين القصر؟ تعالوا نشوفه هنا. ايوه القصر هنا. وات ذا، ما علينا يعني، ده حارس. ايه ده؟ اوكي. دي عارفينها، هما كلهم بيتعصبوا كده. نفتحه بقى. افتحها يا عم الحاج. اوعي يا بنت احسن تداسي. ايه ده؟ يعني هما الاتنين وقعوا. حطوه على جنب. يلا بينا. هناخد جولة في قصر الملكة إليزابيث. يعني لا يعني بحسبه كلب من غير شعر. من غير شعر؟ ايه اللي انا بهببه ده؟ بحسبه كلب من غير عين، بعين واحدة يعني. اوكي زي ما انتوا شايفين. تعالوا نشوف الشخصيات. انا مهكراها عشان تعرفوا، دي شخصيتي في لعبة نيويورك. دي الملكة إليزابيث. فين جوزها؟ ايه ده؟ الراجل راح فين؟ المفروض ده هنا. ما تقوليليش ان انتوا لو عملتوا الصورة دي يطلع لنا جوزها. ماشي. عايزين كل الحاجات دي؟ لا جمع وقت لاحق عشان انا بستكشف دلوقتي. تعالوا ندور. طب احط يس. اوكي بعدين. ايه كل حاجة بترجع. اوكي. انا شاكة في اني هخسر. لا ده انا شك طبعا. لا عرفت. دي المفروض صاحبتها هنا، وده هنا، ودي هنا. ايه عيد كل ده بتهزروا؟ اه دي دي صاحبتها هناك، ودي هنا. لا مش معقولة كنا 6 مكان الجوهر. هو مين اللي هيطلع؟ انا عمالة اقول مين دول. مين دول؟ الراجل الكبير ده والولد الصغير ده موجودين. نشوف. ممكن الولد ده. لا مش موجودين. اوكي بهدوء كده، بهدوء. دي هنا مكانها، دي مكانها، دي مكانها هنا، دي مكانها هنا، دي مكان. ايه انا متضايقة.
اوكي. لا، يبقى دي هنا كده. اوكي. يس، نجحنا. ايه ده؟ بتهزروا؟ إيه القرف ده؟ ايه ده؟ لا. ما علينا. اوكي، نحط. لا، اقعد يا ملك. توقع انت. اوكي. على فكرة كلبها المفروض ما يكونش فيه كل دي كلاب. كلي. ايه ده؟ المكرونة راحت فين؟ اوكي، ما علينا يعني. اظن ان دي اوضة الملكة اليزابيث. اوكي، يلا. ده لبسها. لو حد عايز طريقة التهكير يقولي. لعلمكم بقى ايه ده؟ مين دي؟ تعالوا نشوفها. مين دي؟ دي في لعبة تانية بس من ماي سيتي برضو. تعالوا كده نجرب حاجة. نجيب الملكة دي نلبسها حاجة تانية. ده ليكي؟ ده ازاي للملكة؟ لا اكيد مش للملكة. يبقى دي انا هعمل قصة. دي هتبقى حفيدة الملكة اليزابيث. تمام. اصل دي شخصيتي اللي انا عاملاها في ماي سيتي بس التانية. هي بقى طالعة ملكة جمال والناس كلها بتحبها. دي طالعة شخصيتي في ماي سيتي. ماي سيتي بقى كان نيويورك. يعني طالعة في نيويورك مش لندن. بس التاج ده بس اول حاجة هعمل لها شعرها. نلبسها الحذاء البراق. اوكي، تعالوا نشوف الشعر ده. لا، مش لايق. تعالوا نشوف الشعر ده. عايزين نعمل شعر عايزين نعمل شعر البت دي كده. اوكي. تعال. لا، شعرها فين؟ لا، ده مش شعرها. اهو. ايوه ده شعرها. حلو، شكله حلو. ماشي كده تمام. استنى نشوف فساتين تانية عشان نلبس الملكة. مش عارفة ايه اللي هيليق عليها، كلهم لاقيين بس مش عارفة اختار اني. استنى نجرب ده. بس هي ست عجوزة المفروض ما يكونش كده. استنى كده. ايه ده؟ دي تاجها هنا كده. طيب تمام، من الاخر كده هنلبسها ده. ايه ده؟ اوكي، هنلبسها ده. واتزاه ده اللي تحتيه ده المفروض يكون قميص نوم. يلا. اصلي الملكة اليزابيث اصلا في الحقيقة بتلبس حاجات قديم كده. بفكر ما البسهاش عند الدورة دي. كده تمام. تعالى بقى نحط لهم ميك اب. ايه ده؟ فاتحة بقها دي كده. لا، افتحي بقك تاني. اوكي، نحط لها ميك اب. متهيألي محطين صح. ايه ده؟ ايه ده؟
اوكي الفرشة دي لأ، كده الفرشة دي. ايه ده؟ يبقى دي. ايوه هي دي. عشان يبقى بالمرة كده الطقم كله احمر. اوكي كده تمام. استنوا كده اشوف التاج ده هيري اكتر، التاج لايق اكتر. هنطلع لان احنا لسه اصلا ما استكشفناش بقية يعني بقية لندن. الكلب ده عاجبني اوي. مين؟ يلا بينا نطلع. اوكي الحراس المجانين دول. في هنا ده نايم. اوكي يلا نستكشف بقى الحتة. اظن ان الملكة اليزابيث بتحب الحمام. انا نسيت ايه ده. عارفينه، انا عارفاه بس ناسيه اسمه متهيألي مش عارفه، بس كانوا بيقولوا عليه طويل. كان في حتة دي بتتفتح دي المفروض. تعالوا نروح المطعم ده. ده ولا ده مطعم التاني بياع التورت متهيألي حاجة كده. هو ده مطعم اصلا؟ ايه ده؟ اوكي استنوا نشوف. ايوه مطعم. المفروض كنا ندخل التاني. يبقى دي الملكة إليزابيث ودي حفيدتها. الراجل بقى جوز الملكة إليزابيث دي الله يرحمه مات، لأنها مش لاقياه دلوقتي يعتبر يعني. ايه ده؟ دي عايشة. اوكي يلا. اصلا انا لسه منزلاها فقلت اجربها معاكم كده. عايزين دونات. ايه ده؟ مش بتتاخد دونات. ما علينا يعني ماشي. هي الحتة دي بتاعت اسماك. تعالوا نقلي سمكة. ايه ده؟ طلعت مش سمك. ايه ده؟ طلعت عبارة عن تعالوا نقلي بطاطس. بطاطس مش بتتقلي. ايه القرف ده؟ اوكي هسيبها كده بقى لانها كل شوية تقع. عايزين فنجان. هنجيب دي. ايه ده؟ احطها هنا. ودي شكلهم حلو. انا بحب فنجان القطة. والملكة اليزابيث عايزة ايه؟ ماشي نجيب لها فنجان دي لحرية البحر ده ونحط لها. عايزة اجربهم كلهم شبه بعض. كلهم شبه بعض. اوكي نفسي افتح ده بس مش عارفة ازاي. اهو فتحته. اوكي نجيلك بقى كله. كل لا مؤاخذة تليفوني عبيط شوية. انا حاسة دول اصلا هو ده الراجل ده هو الولد ده المفروض يكونوا عيلة. حطها هنا بقى اشربوا. ايه ده؟ بصوا
بصوا، وانا بيقولنا على طريقة مثلا ولا ايه، مش فاهمة. كليها. ما بحبش البطاطس يعني التخينة دي، بحبها مقرمشة. ايه ده، في حتة هنا. ايه ده، انا عارفاها. العبط ده. بس اصلي كان في، تعال ندخل محل تاني عشان كان في حتة كده هوريها لكم. هنا. ايه ده، يعني في محل ده وده متشاركين، فعشان كده فهمت. هنحط اكل حمام نرميه كده في كل حتة. الملكة اليزابيث بتحب الملكة اليزابيث بتحب الحمام. نخليها تيجي هي وحفيدتها. امسك التاج بس طريقة الحمام هتكون ست عجوزة. اقفي في النص، تقف في النص ونوزع احنا اكل الحمام عشان الحمام يكون حواليها كده. كله بقى خلصوا كده. اللي اتفرج على الدب بس لسه، ففي عصابة اسمها عصابة الحمام. اللي بيتفرج على الدب بس لسه بس ولا يعرف. ايه ده، ساعة ساعة، استنوا. اوكي دلوقتي استنوا كده، هو ايه ده، بنك؟ ايه ده، ايه ده، انا عبيطة اوي. استنى، في هنا مكان، هنا دي بتعرفنا هو ايه ده. ده بيت متهيألي. يلا ندخل ونشوف. اوكي، لو حابين اعرفكم الطريقة اللي هي ازاي بهكر وكده. دي اوضة ولا بيت؟ ده بيت ناس بتحب الملكة. ده بيت ناس بتحب الملكة اليزابيث. بيت ناس بتحب الملكة اليزابيث. تلاجة صغيرة قوي. اوكي، هنفترض، استنى، نقول لها الست دي دول توم فين هنا. هنفترض، استنى، هنفترض ان الملكة اليزابيث هتيجي تزورهم. ماشي. مش بحب اللبس اللي لابسه الست دي خالص، شكله وحش. تعالى نلبسها دي. لا، وهنقلعها الجاكيت، نلبسها صندل على الاقل بدل الشبشب. اقول لكم على حاجه، تعالوا نلبسها السلبتة عشان السلبتة دي وحشه. وكوتشي، دول طالعين بيحبوا امريكا خالص، طالعين بيحبوا لندن. حتى السرير علشان كده في مجرم. اوكي، ما علينا. هنخلي الست دي عندها البت دي بس كأنها خاطفة صغيرة دي، كأنها خاطفة البت الصغيرة. اوكي، يلا الملكة اليزابيث هتيجي هي وحفيدتها. لا لوحدها. ايه ده. الملكة اليزابيث. فنفترض بقى، استنوا، الملكة اليزابيث جت، فلا دول استغربوا فجأة. الملكة اليزابيث هتعمل ايه بقى؟ والملكة اليزابيث المفترية بتضحك. اوكي،
انتي المركز بقى، ما تفتحيش بقك. اوكي كده احلى. اوكي، فدي هتقول لها الملكة اليزابيث اتفضلي اتفضلي اقعدي. اوكي يلا، الملكة اليزابيث هتتفضل تقعد. اعمل لك تورته، اعمل لك قهوه، اعمل لك شاي. اوكي، ده شباك ايه ده؟ اوكي ما علينا يعني. يلا، فتقعد عادي ماشي، ويشربوا هما. ايه ده؟ ده شاي اصفر. ما علينا، يشربوا شاي بالليمون. حلو برضه. اها، بتقول لها انت ايه اللي جابك هنا؟ دي بتقول لها انت ايه اللي جابك هنا؟ تقول الملكة رد عليها بتقول لها انا جيت الحتة دي عشان ادخل في المطعم الشهير، وهم قالوا لي عليكي ان انت بتحبيني قوي، فقلت ازورك. راحت هي بتقول بجد؟ فايه بقى، هتعيط من الفرحة، هتعيط من الفرحة. بصوا هنعمل دي كده، هنلبسها كده عشان لبسها خرا قوي. اوكي، تعيط من الفرحة. ماشي. اللي سمعني بقول كده ده، فانا بقول كده بقلد ماي تاون البيت الصغير. اوكي اوكي تمام. اوكي يا جماعة، اوكي يا جماعة، هي بقى زي ما احنا كنا بنقول انها عيطت من الفرحة وكده. اكيد الملكة يعني اول ما تيجي فمش هتقدم لها كيس شيبسي، بس هي ممكن تقدم لها الشيبسي. الست بقى طالعة فقيرة وكده، طالعة فقيرة بقى وكده، نقدم لها كده. راحت قالت لها ايه ده؟ قالت لها انتي خلصتي بالسرعة دي؟ انا لازم احط لك قهوة. اوكي يا جماعة، هي كبت الشاي في البتاع، متهيألي ما عجبهاش، فقالت لها صب لك قهوة. ايه ده؟ ما خلاص بقى، صب لها اول حاجة تعملها اصلا قهوة عشان الشاي الاصفر دوا. ايه القهوة، شربتها ايه ده القرف ده؟ ايه ده، في قهوة تانية؟ اوكي كده مفيش، كده اتأكد. راحت الملكة اليزابيث قالت لها انا لازم امشي، اوكي عندي حفلة، اي حاجة. الملكة نامت، عندي حفلة فلازم امشي. اوكي باي، فاحنا ممكن نبقى اصحاب، ابقي زوريني تاني. اوكي اوكي باي باي. هيمشي بقى، يلا بينا نطلع. خدنا الجولة ولعبنا كمان. هنروح بيت الملكة إليزابيث، هنروح بيت الملكة إليزابيث. يلا تمام. اها، نلعب هنا، كان نايم اصلا. اوكي يلا بينا ندخل البيت. عارفين ان دي آلة موسيقى. اوكي مش عايزين الاكل ده. نخش هنا نجيب اكل تاني. ايه ده؟ ده نفس الاكل بس ماشي. نجيب الملكة إليزابيث وحفيدتها. اوكي، هنجيب الملكة إليزابيث وحفيدتها. نحط الملكة هنا، هي المفروض تقعد هنا اصلا، وحفيدتها هنا. السبب المعين ان ليه حفيدتها هنا، عشان الاكل مش هيبان. نجيب طبق صغير نحط فيه مكرونة. ايه ده؟ ولحمة، وياكلوا. ايه ده، بتاكل الشوكة كمان؟ اللحمة طلعت هنا. اوكي يلا،
كده تمام. اوكي يلا بينا. المفروض بقى الملكة تقعد هنا وحفيدتها تقعد هنا. لا، المفروض الملكة تقعد هنا عشان يبقى جنب الكلب. ايه ده؟ عصاية سحرية. ايه ده؟ زرارات عصاية سحرية بجد. اوكي. ايه ده؟ كده احنا شغلنا موسيقى بس انا مطية الصوت. بص احنا هنخلي الراجل دوا كده ماشي عشان انا مش لاقياه. يلا احتفال الملكة اليزابيث. ماشي. اوكي. هي دي الأوضة متهيألي. انا دخلتها بس انا ناسية فقدت الذاكرة. يلا ندخلها. اوكي يلا. دي في هنا حفلة شاي كمان. بصوا بتغيروا الجواهر كمان. بصوا هخليها كده. لا كده احلى. نجيب الملكة. لا استنوا، ايه ده؟ نسيت كلبها. مش مهم. نجيب كلب الملكة، هي بتحبه قوي. حتى اتفرجت على فيلم قبل كده كان معاها الكلب بس مش هي بجد يعني، بس كانت واحدة شبهها. اكيد مش هي بجد. اوكي اهو. يلا. ايه ده؟ ندور على القطعة دي كده. وش الملكة. ماشي تمام. يلا وش الملكة. بس انا مش هلاقيها. ده نور اكيد. استنوا كده. ايوه الليل بيجي. الليل جه بس برضو لسه. تعالوا نشغل نور. بس برضو لسه في ضوء. بصوا قفلنا الانوار كلها. تعالي. ما شربوا شاي؟ لا شربوا شاي. كفايه شاي بقى. بيقولوا بيجيب انيميا. واحنا مش محتاجين حاجه متهيألي. الملكه كده حلوه والله. تقلع الجوانتي. الجزمه. اصلا انا هلبسها. هلبسها ده كده. اوكي. وده كمان في شبشب. نسيت اقول لكم الملكة بتنام جنب حفيدتها. عشان أنا صراحة ما لقيتش سرير لحفيدتها المسكينة دي، اللي هي المفروض اصلا ما تكونش معاها. هنحط ده هنا. ايه ده؟ هو ايه العك كده؟ اوكي. بقعدها هنا مش عشان اعمل لها شعرها، عشان البسها الشبشب. كده نمسح ده كده. اوكي. بس اني شفت وش هنا بس ماشي. اللي انا حابه اقوله لكم ان انا عايزه احط كل حاجه على جنب كده. مش هينفع. بصوا هحط ده كده وخلاص. خلاص يعني. مشكلة ان الملك عندها كل لبس بجزمته، فجات لي فكرة. اهو كده الملكة بقى شكلها معفن، والبت دي شكلها حلو شوية يعني مش قوي، بس وهي نايمة عنها شكلها حلو. نسيت اقول لكم ان انا بحب الكوريين. بصوا هننيمهم بقى.
الكلبوب ده كأنه نايم. ماشي، ونقفل النور ده والنار كده. خلاص انتهينا. اتمنى تحبوا الفيديو وكل حاجة تكون تمام. باي باي باي.